أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولا نكفرك ونؤمن بك ونخدع من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه وعليك وعليه السلام. عليك وعلى أبيك السلام وعليكم السلام. عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية. صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة. السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله ورسوله إله رقد عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. السلام عليكم يا صبيان. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صيبا نافعا. اللهم سيبا نافعا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين
إياك أعبد وإياك أستعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وصلى الله على النبي اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولا نكفرك ونؤمن بك ونخلع من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه وعليك وعليه السلام عليك وعلى أبيك السلام وعليكم السلام عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله ورسوله إله رق العظيم الروم سلام على من اتبع الهدى السلام عليكم يا صبيان السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد
الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين إياك أعبد وإياك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، وصلى الله على النبي. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولا نكفرك، ونؤمن بك ونخلع من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى، ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وأصلح ذات بينهم، وألف بين قلوبهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم، وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق، واجعلنا منهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه، وعليك وعليه السلام، عليك وعلى أبيك
السلام وعليكم السلام. عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية. صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة. السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله، من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم، إلى هرقل عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. السلام عليكم يا صبيان. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين، إياك أعبد وإياك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وعلى آل محمد وسلم. وصلى الله على النبي. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولا نكفرك، ونؤمن بك ونخلع من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى، ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه وعليك وعليه السلام عليك وعلى أبيك السلام وعليكم السلام عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة. السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. السلام عليكم يا صبيان. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صيبا نافعا. اللهم سيبا نافعا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين إياك أعبد وإياك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وصلى الله على النبي. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك
ونستغفرك ولا نكفرك ونؤمن بك ونخدع من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه وعليك وعليه السلام. عليك وعلى أبيك السلام وعليكم السلام. عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية. صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة. السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله ورسوله إله رقل عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. السلام عليكم يا صبيان. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صيبا نافعا. اللهم سيبا نافعا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا. سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين إياك أعبد وإياك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدني فيمن هديت
وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وصلى الله على النبي اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولا نكفرك ونؤمن بك ونخلع من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أوليائك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك صلى الله عليه وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه وعليك وعليه السلام عليك وعلى أبيك السلام وعليكم السلام عليك وعليكم صبحت بالخير بالسعادة بالعافية صبحك الله بالسرور بالسعادة والنعمة بالمسرة السلام عليكم وعليكم من محمد عبد الله ورسوله إله رق العظيم الروم سلام على من اتبع الهدى السلام عليكم يا صبيان السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صيبا نافعا اللهم سيبا نافعا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا
اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقنا ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. يا مالك يوم الدين، إياك أعبد وإياك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، وصلى الله على النبي.